يا يبا نحمل بالدنيا لقمة يابسة. يلا دورك. والله ابوي طول علينا من يوم هالتحرير ما بين. دق اليوم على امي على اساس اليوم يجي. الله يسلمه، هو عيقاتل ويا الثوار بالشام. شنو هي السيارة اللي صفت عنا؟ والله ما اعرف، هذا مو ابويا؟ والله هو. هلا يبا، والله ما عرفناك بالسيارة هاي. هلا رهوفة، وين عجل امك؟ والله مو هين يا يبا، راحت تشتري اغراض من السوق ومفتاح الخيمة عندها. ابو عجل بدنا نقعد برا عبين ما تجي. ما تندلك يا يبا، بدك تجي الحق. يلا عادي نستناها الحق تجي. اشتاقيت لكم، شلونكم؟ شلون حالكم؟ الحمد لله يا يبا بألف خير. يبا لمن هاي السيارة؟ هاي غنايم لي والرفيجي، ولسه من ورا مليان سلاح. يعني هاي النا يبا؟ ايه يا ولدي هاي النا. يعني غنايم وزعتها عليكم الدولة الجديدة؟ لا يا بنتي، هاي دولة جديدة، خذيناها انا ورفيجي من عدم احد يشوفنا. ما فهمت يا يبا، يعني شلون خذيتها؟ شلون يعني خذيتها؟ نضيع الطاسة بالمحافظات، كل من عايشين لحاله. ايوه يعني لا تزعل مني يا يبا، يعني بوق. ولا شلون بوق يا بنتي؟ عدني من اول الثورة معاهم وقاتل. إيه كنت تقاتل نظام فاجر يا يبا، ولا هي دولة مسلمة يا يبا، مسلمة. يعني جيت لاخر الثورة يا يبا ونزعتها. وشنو نزعت يا بنتي؟ كل العالم عشيل وتاخذ، فوق ماني ماكل همكم طلعتم علي بالعالي. واليا يبا باكر تلاحقك الدولة. والضايع الطاسة يا بنتي، ما هم عرفانين شيء. واليا يبا اذا ضاعت الطاسة عندهم، عند الله ما تضيع الطاسة. يعني عاد تاخذون هذا كله قل. واليا ولادي حقي يطلع لي، صار لي 14 سنة قاتل، وتعرفون حق خبز ما عندي. يا يبا انت لما طلعت بالثورة طلعت تجاهد، ما طلعت مشان تجيب غنايم وقراض. قد من قنعت حالك هالشي هذا حرام، وهذا يقلقك انت وبيتك. شايف ثوارنا انهبت الدولة وقعدت. ترى الصادق ما يبين خير على المحك هذا لمن يشوف المال قدامه. لك حرام عليكم يا يبا، حرام. القيادة تعبانة بالشام وانت مبلشين بوق باسم القنايم. ايش هالمجاهدين هذول اللي ديساندون قيادتهم بهيج وضع حساس؟ لك حرام عليكم، كل مسلم اليوم بالمحرر يعتبر دولة. اتقم الله بهالدولة وحاج تقنعون حالكم بالبوق. ناكل خبز يابس يا يبا ولا تجيب لنا هيك شغلات. والكل الناس عتجيب يا ولدي. شرد من كل الناس يا يبا، كل من بحاله. حرام يا يبا حرام، بعد 14 سنة تضيعون جهادكم بهيك شغلات. لك يا ناس يا عالم، اتقم الله، شو عيصير وياكم؟ واغلبكم انتم المجاهدين. لك ليش عتضيعون دينكم بشغلات فاضية مثل هاي؟ لك هاي دولة مسلمة، والله والله حرام عليكم. لك انتم بامتحان، اتقم الله. لم من الحرام واقنع حالك، الله عليك لم. والله الله لا يعلمكم بالدنيا قبل الآخرة. يا يبا مشان الله روح رجعهن. وليا بنتي منين دعيش؟ بو الله هو الرزاق، وما سمعنا يوم واحد مات من الجوع. يا يبا نحمل بالدنيا لقمة يابسة، بس ما نحمل يوم القيامة لكعة من نار جهنم. بدي حمل يصطفل. آخ يا ولادي، إذا أنتم هيك عالسولفوني والله خجلت على حالي. والله يلعن هالرزق قد تيجي من ورا دم الشهداء. رايح اسلمها انا هين بالمغفر وجهي. وانتم حاج حاج، اتقم الله. لا تضيعون جهادكم بعد 14 سنة.